الشخير أثناء النوم دي مشكلة اجتماعية بتضايق ناس كتير. احنا هذه المشكلة سببها بيبقى في دهون في المجرى الهوائي، فبيخلي الأكسجين اللي واصل للمخ أثناء النوم قليل، فنوعية النوم بيبقى نوعية نوم سطحية، نوعية رديئة من النوم، وده بيؤدي بينا إننا بنصحى الصبح عايزين ننام تاني وتعبانين، وحتى بعض هؤلاء الناس بيناموا وهم سايقين، ودي مشكلة خطيرة جدا. الحل بتاعها سهل جدا. الحل بتاعها في معظم الحالات بيبقى فقدان الوزن. فقدان 20 كيلو من الوزن زيادة عادة بيظبط هذه المشكلة تماما، وصحتنا تبقى أحسن، تركيزنا أكتر، نقدر نعيش سنين أطول بصحة أحسن، ما يجيلناش ارتفاع ضغط الدم بما له من مضاعفات كبيرة، وده للصحة.